السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى أبناء بلد الثوار والأحرار والشرفاء، إلى كل أحرار وشرفاء العالم. كان المجلس المحلي في مدينة جرابلس وريفها يعمل منذ سنتين في المهجر لخدمة أهله، وكان لديه برنامج عمل بعد التحرير يقوم على العمل المؤسساتي وتفعيل كل مؤسسات الدولة، وكنا سنعمل لتكون مدينة جرابلس وريفها نموذجا يحتذى به. لكن نظرا للظروف الراهنة ولضرورة المرحلة التي تمر بها بلادنا وخاصة منطقة جرابلس، ومن أجل قطع الطريق على أصحاب الفتنة الطامحين لضرب النسيج الاجتماعي بين مكونات منطقة جرابلس، وحفاظا على مسيرة الثورة، ومن أجل بلدي وإخوتي الثوار والأحرار والشرفاء في كل من المجلس المحلي والهيئة السياسية ومنطقة جرابلس، فإنني أعلن استقالتي من رئاسة المجلس المحلي في مدينة جرابلس وريفها، على أن يقوم أعضاء المجلس المحلي بانتخاب رئيس جديد. وأتمنى من الحكومة التركية الموقرة وإنجاحا لمشروع درع الفرات أن تتعامل مع هذا المجلس المحلي الشرعي، لأن فيه خيرة الثوار والأحرار والشرفاء، وسيضم الثوار والأحرار والشرفاء لهذا المجلس، وسيضم الثوار والأحرار والشرفاء لهذا المجلس من كافة مكونات منطقة جرابلس. ونحن سنتابع نشاطاتنا الثورية والمدنية مع جميع الفصائل والفعاليات المدنية والثورية، وأدعو الجميع من إخوة الثوار والأحرار والشرفاء لتفعيل المجالس الثورية في المنطقة كسابق عهدها في بداية الثورة. عاشت سوريا حرة أبية، والمجد للشهداء الأبرار، والشفاء العاجل للجرحى، والحرية لمعتقلين جرابلس. في 13/9/2016 رئيس المجلس المحلي في مدينة جرابلس المحامي محمود العلي.